أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنخل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الخوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد معلوم لك. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله العظيم.